بلونه الزهري الذي يخطف الأنظار أينما حل، يمر عادة ضمن سرب الطيور المهاجرة على الكويت. إنه طائر فلامينغو الذي أضحى هدفا للعابثين بغرض التسلية والتفاخر. للأسف قاعد يتعرض طائر الفلامينغو للكثير من الانتهاكات هنا بالكويت، منها القتل اللي قاعد يصير بين فترة وفترة. تقريبا كل سنة نرصد حالة أو حالتين قتل جماعي لطائر الفلامينغو. طبعا يعتبر من صيد العبث هذا المحرم شرعا، أن الواحد يصيد طير ما ينوكل ويصيده لأجل اللهو والعبث والتفاخر. مشاهد قد لا يحبذ كثيرون رؤيتها على شواطئ الكويت، مقابر جماعية تكررت في الأعوام القليلة الماضية، تحدي لقانون حماية البيئة الجديد الذي يجرم مثل هذه الانتهاكات الصارخة للبيئة والطبيعة، وعقوبات صارمة لكف هذا العبث. من يملك معلومات أو أخبار عن من قام بهذا الفعل ويتقدم للهيئة العامة للبيئة بتقديم من قام في هذا الفعل ويعطينا بياناته عشان نحن نتخذ الإجراءات القانونية الكاملة. احنا في الهيئة قمنا في دورنا اليوم مع الإخوان في شرطة البيئة بتجديد الرقابة على بعض المناطق اللي فيها تجمعات هذه الطيور، من خلال أحد الحريصين على حماية البيئة في دولة الكويت قدم مكافأة مالية اليوم لمن يدلي عن هذا الشخص اللي قام بقتل فلامينغو. طيور مسالمة تنتظر من يحميها، وجور ينتظر أن يتوقف حماية للطبيعة وجمالها وللفلامينغو من الهجرة والانقراض. بغرض العبث والتسلية، أفعال باتت مجرمة وفق قانون حماية البيئة الجديد، فيما تبقى عملية تطبيق القانون رهن جولات ونشاط الشرطة البيئية. زهراء الكاظمي لتلفزيون المجلس.